راح أسألك سؤال، وإذا أنت عندك القدرة على الإجابة على هذا السؤال كمل هذا المقطع، إذا ما عندك القدرة اقفل وامشي. شو هو الشيء اللي مخليك قاعد مكانك اليوم على مدى السنوات الماضية وما خلاك تاخد أكشن، ومع أنك عرفان أنه هذا الأكشن في مصلحتك وشايف فيجن، بس ما خلاك تطلع من هذا المكان اللي أنت فيه اليوم؟ نعم، رح جاوبك هلأ. هو الخوف، خوفك من التغيير. رح نسولف شوي بهذا المقطع على شو هو الخوف اللي عندك وليش صار وكيفية التخلص منه وتخفيف هذا الخوف للحدود الدنيا لحتى تطلع وتشوف العالم اللي برا. إذا ما كنت اشتركت بهذه القناة فصدقني راح يفوتك كتير. أنا خالد قصاب، ميديكال بزنس كوتش، وراح نتعلم كتير سوا خلال هذه المقاطع اللي منسويها. فاشترك هلأ وخلينا نكمل. الخوف هو أهم سبب بيخلي الناس تقعد مكانها وما تتحرك وما تغير الواقع اللي هي فيه. رح أقول لك شو هو هذا الخوف اللي عندك. هذا الخوف اللي عندك ناتج عن خوف من التغيير. هذا احتمال ناتج عن خوف من باست اكسبيرينس. ممكن يكون انت مريت بتجربة سابقة او هذه التجربة كانت صعبة بالنسبة لك وخايف يتكرر معك نفس السيناريو. هذا الخوف اللي عندك ممكن يكون خوف من النجاح، حتى خايف انك تنجح، خايف انك توصل لمرحلة من المراحل تحس نفسك مو مرتاح فيها. في انواع كثيرة من الخوف، خوف نفسي، خوف ناتج عن البرمجة اللي تبرمجناها في الصغر من اهالينا، ممكن من المحيط اللي حوالينا. خليك بمكانك، اللي معك احسن من اللي ما معه، وانت افضل من غيرك، والحمد لله واشكر الله على كل اللي معك، وتطلع لتحت ولا تطلع لفوق. هذا كله برمجنا من الداخل بالعقل الباطن عنا وكبرنا معه، مع خوف من التغيير، خوف ناتج عن هذه البرمجة. انا ما عم اقول انك ما تشكر الله على اللي عندك، لانه اهم شيء انه الله عطاك كثير من النعم تشكر الله عليها، ولكن انك تطلع لفوق هذا الشيء مو عيب. لازم نتفق انه هذا الشيء مو عيب، وهذا الشيء اللي راح تخليك تصعد على السلم. فهذا هو الخوف اللي صار عندك وليش نشأ. طيب، في آلية بجسم الإنسان تسمى survival mechanism. Survival mechanism مباشرة أي نوع من التغيير بيصير عندك في حياتك، بقرارات مصيرية، بقرار تغيير لوظيفة، تنتقل من مكان لمكان، تعمل كارير شفت. بالميديكال فيلد كتير شفتها من الناس، دنتست بس بيشتغل انتربرونير، فارماسيست بيشتغل في مكان تاني تجارة عامة ولا تجارة أدوية. كتير بيصير هذا النوع من التغيير بيفعل survival mechanism. السرفايفل ميكانيزم هي آلية بالعقل البشري ربنا سبحانه وتعالى خلقها انه تحفظك بهامش من الأمان. هذا الأمان، هذا السيف اريا او السيفتي اريا اللي انت رح تعيش فيها، عقلك ما بيتحمل نتيجة برمجة سابقة انه يطلع برا هذه السيفتي اريا، وبالتالي بيضل holding you back، ماسكك من ورا، يخليك ما تاخذ خطوة الى الامام. فلحتى يحفظك بهامش الامان، وما يسمى بالنسبة لك الكومفورت زون، اللي هي منطقة الراحة اللي انت عايش فيها. انت دكتور وموظف في عيادة، باخر الشهر بينزل لك معاش، هذا المعاش مخليك بكومفورت زون، بهامش امان. ولكن للاسف اني اقول لك انه هذا الهامش من الامان او حتى السكيورتي اذا فيك تفسرها، هو اللي بيخلي كتير من الدكاترة ما يطلعوا يعمل بزنس لحاله، ما يطلعوا يعمل عيادة لحاله، ما يطلع يعمل حتى بارتنر شب مع حدا في عيادة وياخذ هذه الخطوة الجريئة. بيقول لك انا باخر الشهر باعوا ما باعوا، اجاهم مرضى ما اجاهم مرضى، عم يجيني هذا المعاش، فمخليه بالكومفورت زون. انا عم خاطب نفسي قبل 15 سنة. كل شيء بدك تحصل عليه وكل شيء انت بدك تحلم انك تتحققه هو موجود برا الكومفورت زون. لمفهوم تاني للكومفورت زون، نحن ما عم نقول انك تدمر هذه المنطقة وتعيش على طول بحالة من الهلع وحالة من الخوف وعايش برا منطقة الامان. لا، اللي راح نقوله هلا انه انت تسترتش الكومفورت زون، انك توسع منطقة الامان وتخلق مناطق امان تانية اكبر من المنطقة اللي انت فيها، وبالتالي راح تعيش بحالة انه يا ريتني انا عامل هذه الخطوة من زمان. وكم مرة سألت نفسك هذا السؤال بعد ما اخذت خطوة كنت خايف منها ولقيت هذه الخطوة فيها مصلحتك بالمستقبل، لانك ما بتعرف المجهول، وهذا نوع من انواع الخوف، كمان خوفك من المجهول. هذا الموضوع
كبير، وهذا الموضوع ممكن ينعمل عليه ساعات، كورس كامل ينعمل على هذا الموضوع لحتى نقعد ونسولف على أنواع الخوف وليش بينشأ عنا هذا الخوف. بس خلينا نطلع بستبس من هذا الفيديو على الأقل نستفيد منه، إنه تفتح لنا الباب، open the window، خليها تفتح لك هيك شباك قدامك يجي منه شوية نور، افتح بس هيك البلكون أو افتح البرداية اللي عندك، خلي النور يفوت. وهذا هو هدفي، إني أسلط الضوء على نقاط مهمة في تطوير حياتك وتطوير نفسك وتطوير شغلك وتطوير حتى عيلتك واللايف ستايل اللي بتعيش فيه. فنصائح بآخر هذا المقطع. النصيحة الأولى: acquire the skills that let you get out of comfort zone. اكتسب الخبرات اللي راح تساعدك بسكيل معينة، مهارة معينة تساعدك انك تطلع برا منطقة الامان لحتى توسع منطقة الامان الخاصة فيك. الكومفورت زون هي اللي عايش فيها ومأنتخ لحتى نوسعها شوي. من اهم هذه السكيلز اللي المفروض اي حدا بيشتغل، وبخاطب انا الميديكال فيلد لاني بشتغل معهم وبعرف شو هن مشاكلهم وشو هي اوجاعهم، اهم سكيل ممكن تتعلمها هي الكلوزنج سكيلز. كلوزنج سكيلز بالميديكال فيلد هي مش سيلينج سكيلز اي حدا يجي يعلمها وخلص، اي حدا يجي يعلمك مبيعات. الكلوزنج سكيلز للمرضى غير بيع سيارة، الكلوزنج سكيلز للمرضى غير بيع ملابس. الكلوزنج سكيلز هذه ميديكال كلوزنج سكيلز، ولا بد اي حدا بالميديكال فيلد يتعلم هذه الميديكال كلوزنج سكيلز. النقطة الثانية: جيب ورقة وقلم واحسب فيها شو هو أسوأ كيس سيناريو، واتس ذا worst كيس سيناريو، وشو هو افضل كيس سيناريو بالنسبه لك. وعلى هو اسوأ كيس شو راح يصير؟ يعني اذا انت جيت اليوم وبدك تغير وظيفه عم تشتغل فيها، بدك تعلى بالمرتبه اللي عم تشتغل فيها، بدك تعلي الليفل بالنسبه للمرضى اللي عم تشتغل معهم، تشتغل من اللو ليفل والميديوم ليفل تشتغل مع البريميوم ليفل. شو هو اسوأ كيس سيناريو ممكن يمر عليك؟ تخسر مرضى من الليست اللي عندك. إذا كان عندك السكيلز الأولى اللي هي الكلوزنج سكيلز ما راح تفرق معك، لأنك بتعرف إنك أنا بعرف كيف جيب مرضى، بعرف كيف أخدم مرضاي، بعرف كيف أتعامل مع مرضاي، وهون بيقل عندك هامش الخوف. النقطة الثالثة اللي ممكن نستفيد منها من هذا المقطع، واللي هي تعتبر بالنسبة لنا تقلل الخوف اللي موجود عنا، وهو إنك تحيط نفسك بناس ناجحين، تحيط نفسك بناس أكبر منك، لحتى نحن نرجع للبرمجة اللي حكينا عنها بالبداية واللي علمونا إياها أهالينا: تطلع لتحت وما تطلع لفوق، لأنه اللي بتطلع لفوق ممكن تنكسر رقبته. هيك تعلمنا وكلياتنا، صح ولا لا؟ وهي رامي عم يهز راسه ورا الكاميرا. تعلمنا من أهالينا اللي بتطلع لفوق بتنكسر رقبته، خليك على طول نظرك لتحت. لا يا حبيبي، نحن هذه النظرة مو نظرة تكبر، ولا هي نظرة إنه نحن فوق الناس. هذا الفرق بين الناس المتكبرة والناس اللي تسعى إلى النجاح. المتكبر بيشوف الناس كلها دون، كلها تحت، أما الناس اللي تسعى إلى النجاح ناس عندها سيلف كونفيدنس، محاطة بناس. tell me your friends I will tell you your future. هذه مقولة لدان بينيا، $50 billion man. tell me your friends I will tell you your future. خليني اشوف الناس اللي حواليك اللي حايط نفسك فيهم انت، شو وضعهم؟ شو وضعهم اليوم؟ هل هن بيقعدوا من الناس اللي بيقعدوا يتشكوا طول النهار والمعاشات طلعت والمعاشات نزلت والاجارات ارتفعت والاجارات نزلت والما بعرف ايش والمصاريف، ولا ناس عندها نظرة انتربرونيرز، ناس عندها فيجن لبكرة للمستقبل، ناس مو فارق معها شو ما يصير، بدها تخرب الدنيا، بحمل حالي مع السكيلز اللي معي وبروح اي مكان وبشتغل بهذه السكيلز اللي عندي، وبعرف كيف انا اعمل جنريشن لماني بالاماونت اللي انا بحدده، بالساعات اللي انا بحددها مع الناس اللي انا بدي اياها. فالنقطة الثالثة وسجلها عندك وتذكرني فيها: surround yourself with successful people. هدول الناس اللي رح تسحبك معهم، اللي رح يسحبوك. هدول الناس لما بتكون انت في هذا المجتمع، هذا المجتمع رح يشحنك ورح يطلعك برا منطقة الأمان، ورح يقلل حدة الخوف اللي موجود عندك، وهذا الخوف اللي هو holding you back. وهون بنقول كمان النقطة الرابعة: هدول الناس اللي حواليك، اختار من اللي حواليك شخص يشتغل معك ويمسك بإيدك وياخدك على هذا الطريق. ومن هون بيجي فكر المنتورشيب، يكون في معك كوتش، يكون في معك منتور.
هذا المنتور مشي بكل الطريق اللي انت مشيت فيه وخايف تمشي فيه اساسا، يعني مشي بطريقك قبل 10 سنين وفي عندك طريق بعد 10 سنين، هذا الطريق كله هو قطعه وانت خايف تاخذ هذه الخطوة. فهذا المنتور او هذا الكوتش ماسكك من ايدك وعم يقول لك دير بالك، على الطريق هون في حفرة خلينا ما نوقع فيها، على الطريق هناك في حيطة سد خلينا ما نمشي بهذا الطريق. وهذه هي وظيفة المنتور. It's not only to guide you, he will avoid mistakes for you. راح يقلل معدل الأخطاء، راح يقلل، يعمل لك وقاية إنك ما تغلط، لأنه أخطائك أنت لما بدك تغير ممكن أخطائك في بعض الأحيان تكون قاتلة. فهون بيجي أهمية وجود منتور حواليك ماسكك من إيدك، شايف الفيجن من برا، أنت عصيان جوا البطل ما عم تقدر تشوف الليبل من برا، هو شايف الصورة من برا وعم يعمل لك امشي يمين وامشي شمال وامشي دايركت لحتى توصل لهدفك to avoid the mistakes على الطريق. وهون بيجي أهمية هذا الكونسبت منتورشيب. مو منتشر كتير بعالمنا العربي ولكن عم نحاول نزرعه يا جماعة الخير. المنتورشيب الكوتشنج بيقلل لك كتير من الأخطاء اللي ممكن تسبب لك كتير من الأموال والتعب والجهد والزعل في المستقبل. وهون بنهي وبقول فكر بهذا اللي حكيناه ونطلع بخلاصة من هذا المقطع. إذا قدرت تغير واحد من الناس اللي عم تتابعني هذا فخر بالنسبة لإلي. الخوف شيء موجود وطبيعي، طبيعي انك تخاف وطبيعي انك تهتز لانك مو عارف لوين رايح، لكن لما بتكون وجهتك صح وبيكون عندك فيجن صح وماشي صح مع ناس صح، توكل على الله وخذ الخطوة ولا تضل قاعد مكانك، لانك اذا ما غيرت اليوم ما رح تتغير بكرة.